السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا جميعا بخير. النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض السكارف التحفة ده. ان شاء الله يا رب يعجبكم. عايزة اقول لكم ان السكارف ده ممكن لو حد مبتدئ ممكن ان شاء الله يشتغلوا معانا في الفيديو. كمان الغرزة بتاعته سهلة وبسيطة وفي منتهى الشياكة. هي غرزة الجراني. فيا رب كده يعجبكم. ده كده شوفوا درجات اللون. ده الخيط اللي انا مستخدماه خيط انجورا جولد. اللي هي الشلة اللي بتبقى 150 جرام. شايفين الغرزة بجد تحفة جدا، وتدريج الالوان فيه كمان في منتهى الشياكة. فيلا كده بينا نبدأ ونشوف طريقة عمل الاسكارف او الشال ده معانا النهاردة. فيلا كده بينا نبدأ ونقول بسم الله. هبدأ ان انا اعمل عقدة البداية، وبعدين ارتفع 4 سلسلة، 1 2 3 4. عملت 4 سلاسل، بروح اقفل في اول سلسلة خالص، بدخل كده بالابرة وبعدين اسحب الخيط واطلع كده، وبعدين اطلع كمان من الحلقة اللي على الابرة. اتكون عندي اهو فراغ جوه الدايرة. هبدأ ان انا ارتفع الاول 4 سلاسل، 1 2 3 4. انا بداية عندي كل دور 4 سلاسل، يعني بداية كل دور معايا 4 سلاسل، فما تنسوش. فهلف الخيط كده على الابرة بقى، وهدخل جوه فراغ الدايرة ده وهشتغل 3 عمود. ادي 1 2 3. طيب انا الاربع سلاسل دول شوفوا كده، 3 منهم بعتبرهم عمود، و السلسلة الرابعة دي بتكون عندي الفراغ ده، يعني بيبقى فيه فراغ. شوفوا عاملة ازاي، لو جينا هنا اشتغلنا شوفوا هتبقى عاملة كأن ده عمود وانا بشتغل هنا تحت السلسلة. فعشان كده انا بعمل 4 سلاسل. ده كده بداية كل سطر معايا. عملنا 3 عمود سلسلة، انا كده عملت 3 عمود سلسلة. هرجع اشتغل تاني جوه فراغ الدايرة 3 عمود، 1 2 3. دي كده اسمها غرزة الصدفة، مكونة من 3 عمود سلسلة 3 عمود. الصدفة دي معايا ثابتة في كل الأدوار. هبدأ إن أنا أعمل سلسلة، وهشتغل جوه برضو فراغ الدايرة عمود. شوفوا عندي المثلث ابتدى يتكون ازاي. يبقى أنا بدأت ب4 سلسلة، اشتغلت جوه فراغ الدايرة 3 عمود سلسلة 3 عمود، عملت سلسلة عمود. هطلع سطر جديد، واتفقنا ان بداية كل سطر معايا 4 سلاسل، 1 2 3 4. هلف كده بقى الشغل، هشتغل في كل فراغ بيقابلني. ده فراغ اهو، وده فراغ اهو بتاع غرزة الصدفة، وده فراغ اهو بتاع السلسلة او ال4 سلاسل اللي احنا عملناهم في بداية السطر اللي فات. فهاجي هنا عملت ارتفاع 4 سلاسل، هاجي بقى في اول فراغ هعمل 3 عمود. في كل فراغ هيقابلني بشتغل 3 عمود، ما عدا الصدفة اللي انا قلت هتفضل معانا كل الادوار. كده عملت 3 عمود، كده اشتغلت 3 عمود. وبعدين هاجي بقى في الصدفة هنا، هبدأ ان انا اعمل صدفة اللي هي ثابتة معايا في كل دور، مكونة من 3 عمود. ادي 2 3 سلسلة، بشتغل في نفس الفراغ كمان 3 عمود، 1 2 3. يبقى الصدفة دي ثابتة معايا في كل دور ان انا بعمل 3 عمود سلسلة 3 عمود. لما باجي اشتغل في الفراغات، يعني انا هنتقل لفراغ اهو، مش هعمل سلاسل ولا حاجة، بشتغل في الفراغ على طول. فباجي كده بقى ايه،
احنا هنا ده الاربع سلاسل، اتفقنا ان في هنا الثلاثه سلسله بمثابه عمود، والسلسله الرابعه دي بتكون لي فراغ، فبروح اشتغل ايه فيها؟ بعمل 3 عمود. 1 2 3. خدوا بالكم هنعمل ايه؟ بعمل سلسله وعمود. طب انا ليه بعمل في الاخر سلسله عمود؟ شايفين كده؟ عشان يبقى اول السطر زي اخر السطر. طالما بدأت السطر بالاربع سلاسل اللي هو 3 سلاسل بمثابة عمود وسلسلة فراغ، هاجي في الاخر بعد ما اشتغل اخر 3 عمود بعمل سلسلة وبعدين اشتغل عمود علشان بالظبط يبقى ايه؟ اول السطر بتاعي. هطلع سطر جديد، فاتفقنا ان احنا بنبدأ باربع سلاسل. 1 2 3 4. هلف الشغل وهبدأ ان انا اشتغل في كل فراغ بيقابلني. اول فراغ هبدأ ان انا اعمل 3 عمود، ادي 1 2 3. خلصت كده ال3 عمود، هروح على طول للفراغ اللي بعده وهبدأ ان انا اشتغل 3 عمود. 1 2 3. هروح اشتغل الصدفة اللي اتفقنا ان هي بتكون معايا في كل سطر. هدخل كده بقى في الفراغ بتاعها وهبدأ ان انا اشتغل الصدفة اللي هي مكونة من 3 عمود. 1 2 3. سلسلة 3 عمود في نفس الفراغ او في نفس المكان. 2 3. شايفين كده؟ اشتغلت الصدفة. هروح على طول للفراغ اللي بعده وهشتغل 3 عمود، ادي 1 2 3. جيت هنا للفراغ بتاع الاربع سلاسل، هشتغل فيه ايه بقى؟ 3 عمود، 2 3. واتفقنا ان احنا اخر السطر بننهيه بايه؟ بسلسلة عمود في نفس الفراغ عشان يكون زي بداية السطر بتاعي. شايفين المثلث كل مدى بيبدأ يكبر معايا. بداية سطر جديد يبقى هعمل 4 سلسلة. 1 2 3 4. فكرة الغرزة أو السكارف سهلة جدا وكمان سريعة في شغله، إن شاء الله هتخلصوه بسرعة جدا. فهنبدأ نشتغل في كل فراغ بيقابلنا. أدي أول فراغ هبدأ إن أنا أعمل 3 عمود. 1 2 3. هروح للفراغ اللي بعده على طول وبعدين هعمل 3 عمود. 1 2 3. هروح للفراغ اللي بعده على طول هعمل 3 عمود. في كل فراغ بيقابلني بشتغل 3 عمود. 3 ما عدا الصدفة طبعا اللي قلنا ان هي ثابتة معانا، الفراغ الوحيد اللي بشتغله 3 عمود. ادي 1 2 3. بعمل سلسلة وفي نفس الفراغ بشتغل كمان 3 عمود. 1 2 3. هروح للفراغ اللي بعده على طول واشتغل 3 عمود. 2
3. هروح للفراغ اللي بعده على طول واشتغل 3 عمود. لو تلاحظوا كده ان الفراغات معانا ابتدت تزيد في كل سطر، وكمان المثلث ابتدى يظهر معانا ويكبر كمان في كل دور احنا بنطلع. اخر فراغ ما تنسوش بنشتغل فيه 3 عمود. ادي 1 2 3. اخر السطر اتفقنا بعد ما بنشتغل ال3 عمود اعمل سلسلة واشتغل في نفس الفراغ عمود. شايفين الشكل ابتدى يبان معايا؟ هرتفع 4 سلسلة، 1 2 3 4. في كل فراغ بيقابلني بشتغل 3 عمود. ادي اول فراغ هبدأ ان انا اشتغل 3 عمود، 2 3. الفراغ اللي بعده على طول 3 عمود، 1 2 3. هروح للفراغ اللي بعده على طول واشتغل 3 عمود، 1 2 3. الفراغ اللي بعده 3 عمود، 1 2 3. جيت للصدفة، هبدأ ان انا اشتغل الصدفة بتاعتي المكونة من 3 عمود. ادي 2 3 سلسلة، 3 عمود. ادي 1 1 2 3. هروح للفراغ اللي بعده على طول وابدأ ان انا اشتغل 3 عمود، 1 2 3. الفراغ اللي بعده 3 عمود، 2 3. الفراغ اللي بعده 3 عمود برضو، 1 2 3. اخر فراغ خدوا بالكم معايا بنشتغل فيه وما تنسوهوش، بشتغل فيه 3 عمود، 1 2 3. وما تنسوش بقى اخر حاجة بنعملها في السطر او في الدور بان انا بشتغل سلسلة وفي نفس الفراغ بعمل عمود. سهلة وبسيطة جدا والشكل في الاخر والنتيجة تحفة. كده شوفوا المثلث ابتدى يكبر معايا ويبان كل مدى كل ما بنطلع في الادوار. ما تنسوش ان احنا بنشتغل في كل الفراغات اللي بتقابلنا 3 عمود. باجي في غرزة الصدفة بشتغل في الفراغ بتاعها هنا 3 عمود سلسلة 3 عمود، وببدأ ان انا اكمل في كل فراغ يقابلني 3 عمود. وما تنسوش ان في السلاسل الاخيرة دي بشتغل فيها 3 عمود وبنهي بسلسلة عمود في نفس الفراغ. يا رب يكون كده طريقة الاسكارف النهاردة عجبتكم واستفدتوا من الفيديو بتاع النهاردة. طريقته سهلة وبسيطة جدا، حتى لو مبتدئة ان شاء الله هتعمليه ويطلع معاكي تحفة جدا. الغرزة سهلة وسريعة كمان في شغلها. عايزة بقى اقول لكم لو استفدتوا من الفيديو ولو بمعلومة بسيطة ما تنسوش تشجعوني بلايك وكومنت وتقولوا لي كمان ايه رأيكم في السكارف بتاع النهاردة. وبفكركم بقى ان القناة بتكبر بيكم، لو لسه ما اشتركتوش في القناة يا ريت دلوقتي تشتركوا في القناة وكمان تفعلوا الجرس علشان يوصل لكم مني اشعار اول ما انزل اي فيديو جديد. اشوفكم بقى في فيديو جديد. باي باي.